7 أسرار سحرية تجعل الآخرين يمكن السيطرة عليهم. Bagaimana sih caranya? تقنية سرية لجعل الآخرين يطيعونك. رقم 3. كيف تجعل الآخرين قلقين حتى لو كانوا خائفين إذا لم يطيعوك. من الموضوع وحده يشير هذا إلى شيء أقوى وأساسي من ذي قبل. ناقشنا سابقا كيفية جعل الناس يطيعونك بطريقة تجعلهم يفكرون سيحصل على مكافأة سواء بالمواد أو بدونها. بهذه الطريقة ناهيك عن إنفاق الأموال دون إعطائهم أي شيء سوف يطيعون ما تريد. يمكن أن يقال أن هذا أمر مروع للغاية. كيف لا يمكننا ذلك؟ سنستخدم تقنية سرية حيث تجعلهم يعتقدون أن هناك خطرا إذا كانوا لا يطيعونك. يمكن أن تكون فعالة جدا وقوية ومباشرة لأن هذا شيء أساسي للغاية في العقل البشري. إنه يمس أبسط عقل الإنسان وهي الخوف. إذا عملنا في شركة يتم تكليفنا بمسؤولية كبيرة لمهمة مع هدف كبير وغير عادي إلى حد ما. في هذا الهدف سنحصل على مكافأة إذا وصلنا إلى الهدف المحدد وتطلق النار إذا لم تصيب الهدف. ثم هنا ما يجعلنا نطيع. ما هي المكافآت والمكافآت التي سنحصل عليها؟ أو التهديد بإطلاق النار إذا لم يحصلوا على هدف. بالطبع يخشى معظم البشر من عدم الوصول إلى الهدف الذي يجعله أكثر تشجيعا لطاعة أوامر الرؤساء. السؤال التالي: هل هذا صحيح؟ الهدف الذي سيخيفنا بالفعل؟ لا، أفكارنا تخدع نفسها أحيانا، وللقيام بذلك سيعمل العقل بسرعة كبيرة أسرع مما يمكننا الركض، حتى أسرع من سرعة الحصان، ربما حتى أسرع من سرعة الضوء. نعتقد تداخلا مع العواقب. ماذا سيحدث إذا لم يصل إلى الهدف؟ في أذهاننا وكأننا نتسابق للعثور على المحنة والبحث عن الخوف. ماذا سيحدث إذا لم يتحقق الهدف؟ إذا لم يتحقق في وقت لاحق سيتم إطلاقه. إذا تم إطلاقه فسوف يفقد الدخل. إذا لم يكن هناك دخل سيكون فقيرا، لا مال، جوع، شريك مهجور، مذل، وهكذا. الكثير فقط إنهم يتداخلون في البحث عن أعمق البؤس في أذهانهم. لذا يمكنك أن تكون على يقين من مخاطر العقوبات وكل ما يجعلك متوترا وخائفا. إنه سر الشخص المطيع القوي جدا. إذا تم تهديد شخص ما سوف يعطي أي شيء طواعية شريطة أن يتمكن من النجاة من التهديد. علاوة على ذلك يتعلق الأمر بالحياة، فعندما يتعرض الناس للتهديد فإنهم سيحدثون بشكل عفوي ودون تفكير. أعطى كل ما لديه إلى الشخص الذي يهدد. أشياء أخرى كثيرة تجعل الناس خائفين مثل النساء. كيف تخشى أن تنافسها نساء أخريات؟ خائفة إذا لم تكن أجمل، ليس لها اسم علامة تجارية أو رفاهية. هذا الخوف هو ما يستفيد منه رجال الأعمال. وضع علامة تجارية لمنتج ما بحيث تكون المنتجات التي يجب أن تكون عادية فقط جعلها باهظة الثمن وأنيقة. إنهم يشكلون عقول السوق المستهدفة المستهلكين. إذا لم يكن يرتدي هذا يعني أنه طبقة عادية من الطبقة المتوسطة إلى الدنيا وما إلى ذلك، بحيث يتنافس السوق المستهدف على شراء السلع بأغلى الأسعار لجعلها تبدو أكثر روعة وفخامة. خوف آخر هو الخوف من العار، كما أنه أحد أكثر التأثيرات عمقا على البشر. عار إذا فشلت، وأذل، وكثير غيرك. يريد البشر على الأقل أن يتعرضوا للإذلال، وأحيانا يكون هذا بالنسبة لبعض الناس مسألة احترام للذات. لذلك إذا تعرض للإذلال فهذا يعني أن كبريائه سوف يتأذى وفقد كبرياءه. لهذا السبب إذا تحدى شخص ما القيام بشيء ما على الرغم من عدم رغبته في ذلك من أجل كبريائه بدلا من الإذلال لأنه كان يعتبر خائفا، كانت تجبر نفسها على القيام بذلك. أو خوف آخر هو الخوف من هجر شخص ما. الخوف من العزلة والتخلي عن هذا الآخر هو خوف آخر غالبا ما يستفيد منه الآخرون ليجعل الناس يطيعونه. لكن بصرف النظر عن ذلك الخوف على الرغم من أنه يجعلنا في بعض الأحيان إلا أنه
أنه يمكن أن يجعل الآخرين يطيعوننا، التي تحتاج إلى فهمها. لا تكن انتهازيًا جدًا لممارسة الضغط، لأنه عندما يكون شخص ما على حافة خوفه، وعندما يكون كل خوفه بلا حدود، فإن هذا الخوف سيتحول إلى إجبار للرد. لذلك على الرغم من أنه أراد أن يفعل ذلك أيضًا، لأنني اضطررت لذلك، لهذا السبب يكون لهذا الخوف أحيانًا تأثير جيد. إذا احتاج شخص ما، فهذا يحفزه على فعل شيء ينبغي القيام به. شارك. أنا شخصيًا أحاول تطبيقه على نفسي. لماذا أضيفت؟ بسبب قوة الأسلوب في إقناع الناس أو جعلهم يطيعون بخوف، تستخدم على نطاق واسع اليوم، للأشياء التي لا ينبغي أن تكون، حتى نخاف من الإفراط. مثال على شخص يريد بدء عمل تجاري، خوفًا من الخسارة وآخرين، الذي سبق أن منعه، لأنه أجبر على اتخاذ إجراء للشروع في ذلك. وشيء إيجابي آخر، لأننا في بعض الأحيان محاصرون في شيء غير واضح وخائفون من شيء ليس من المفترض أن يحدث. ويجب أيضًا، إذا كان عليك أن تخاف، نستحق أن نخاف من الذي خلقنا، لأنه قدير أن يعطي كل الخير. رغم أننا نحن البشر موهوبون بالخوف، لكننا نعتقد أنه لتقريبنا منه، ولا حتى ذلك الخوف، فهو معتاد على الخوف من البشر وأمور أخرى غيره. من خلال التصرف بهذه الطريقة، يمكننا تجنب نوايا الشخص السيئة. من يريد استخدام هذه التقنية لسوء النية، تمت إضافة الاقتباس أعلاه عن قصد لمشاركة ما تم تعليمه لنا وراء خوفنا من العلي. لذلك أنا شخصي، لماذا ننقل هذه التقنية حتى نعلم جميعا، من أجل توخي الحذر مع هذه التقنية، تقنية سرية بحيث يطيع الآخرون. رقم 4. ناقشنا سابقا 3 من 7 تقنيات سرية كيف تجعل الآخرين قابلين للتحكم. والآن نصل إلى التقنية الرابعة، كيفية السيطرة على الشخص الآخر باستخدام تقنيات متعددة. في هذه التقنية سنجمع بين تقنيات المكافأة والخوف، بالإضافة إلى ذلك سنزيد من صقل وتوضيح المعنى في مجال الترويج والمبيعات، معروف بالمتعة والألم، حيث يتم توعية المستهلكين بالعيوب التي مروا بها. إذا لم يشتري منتجنا أو لا يستخدمه، يتم إطلاع المشتري على الخسائر وما هي الفوائد. إذا قرر شراء منتجاتنا، يستخدم هذا بشكل شائع من قبل البائعين، حيث يقدمون أسعارًا ترويجية ومكافآت متنوعة. إذا قررت على الفور الشراء الآن، وأيضًا ستنفذ الأسعار الترويجية والخصومات والمكافآت إذا تجاوز الطلب الوقت المحدد مسبقًا. باستخدام هذه التقنية المزدوجة، ستجعل المشتري أكثر ضغطًا لإكمال الطلب على الفور. لأن تذكر حسب نتائج البحث، قرر المزيد من الناس الشراء، ليس لأنهم بحاجة إلى ذلك، ولكن لأنهم يريدون ذلك. لذلك عندما نستخدم تقنيات متعددة، هذه الرغبة هي التي ستكبر. هذا يجعلهم يشترون على الفور المنتجات التي نقدمها، على الرغم من أنه لم يكن بحاجة إليها حقًا. أو غالبًا ما نجد تقنيات متعددة يستخدمها شخص واحد لإقناع صديق أو أي شخص آخر لفعل شيء يريده، حيث سيكون خفيًا أو ضمنيًا، سيكون ممتنًا جدًا إذا أنغمس، وسيكون عدائيًا حتى يستبعد من الارتباط. غير ذلك، حتى سلالة ملكية ودولة من زمن سحيق تستخدم بالفعل هذه التقنية المزدوجة للغزو وجعل الممالك أو الطاعة لهم. يتعين عليهم دفع بعض الضرائب أو المستحقات، وإلا فإن المملكة ستكون معادية وتقاتل بشكل جماعي. هذا بالفعل مألوف للاستخدام من حولنا، سواء أدركنا ذلك أم لا، وسيؤدي هذا إلى نتائج أكبر، مقارنة باستخدام تقنيات المكافأة فقط، أو الخوف وحده. إذا كانوا أقل تأثيرا في أسلوب المكافأة، سوف يتأثرون بتقنية الخوف أو العكس، لأننا نعرف كل أسلوب، واحد أو اثنان، لكل منهما نقاط ضعفها. على سبيل المثال، استخدام تقنيات الخوف، إذا لم يكن الاستخدام مناسبا أو مفرطا، فقد يتحول هذا إلى أنفسنا. حسنا، سنناقش كيفية استخدام تقنيات متعددة حتى يطيعك الآخرون. تقنية سرية لجعل الآخرين يطيعونك. رقم 4. التفاوض أو التسويق أو خبراء آخرين. وظيفته قهر الآخرين في هذا العالم. بالفعل فهم جدا. كيف تشابه العلاقة بينه وبين
المحاور من شأنه أن يسهل عليه ويجعل من يتحاور معه أسهل في الإقناع والطاعة له، لذلك سمعوا وصدقوا ووافقوا أخيرا على ما يقوله المتحدث. لماذا هذا؟ لأن البشر يسهل تقبلهم إذا كان هناك شيء ما أو شخص ما لديه شيء مشترك معه، وبذلك عندما أدرك أن محاوره كان مثله يجعله يشعر بأنه قريب، ويجعله أكثر راحة جسديا وعقليا حول هذا الشخص الآخر، على الرغم من أن الشخص الآخر كان أجنبيا جدا وغير معروف أبدا. وبهذا سنجعل هذا الشخص يوافقنا ويطيعنا بسهولة حتى مع هذه التقنية بطريقة معينة. إذا عرفنا التقنية يمكننا جعل الأشخاص الآخرين الذين يختلفون في البداية في غضون 5 دقائق أو نحو ذلك يمكن أن نطيع ما نفعله والآخرين. هذا يتطلب شرحا خاصا، ربما سأقوم بعمل فيديو تقني في المستقبل. ماذا لو كانت مختلفة؟ ماذا سيحدث؟ نفشل في جعل الآخرين يفكرون مثله، يعني أنه من المحتمل أن يفكر هو وأنت مختلفان، ومع ذلك سيشعر هذا الشخص بأنه غريب عليك حتى لو كنت تعرفه منذ وقت طويل من قبل. إنه يشعر أنك غريب عنه بالفعل، سيبتعد عنك وسيبحث عن أشخاص آخرين يشتركون معه أكثر. إذا حدث هذا في منافسة تجارية وغيرها، بمعنى أنه سيقترب أكثر من منافسيك. إذا كان مختلفا في سياق الحوار أو غيره، فإن ما ستقوله سيكون مخالفا له، سوف يجادل دائما مع ما تقوله. أخلعه بشكل صحيح أو خاطئ متعب جدا، أليس كذلك؟ إذا ما هي أوجه التشابه التي يمكنك صنعها كمواد أساسية لاستخدامها كحلقة وصل بيننا وبين محاورين أو مستهلكين ليسهل علينا النجاح في تحقيق كل ما نهدف إليه؟ نعم، الكثير منهم. إذا كنت ترغب في مناقشتها واحدة تلو الأخرى، لكن هنا سنحاول تقشير بعضها، القرابة والأخوة. كما نعلم إذا كانت لدينا علاقة أخوية وعائلية فسيكون من الأسهل علينا إجراء المعادلات، سيسهل علينا الحوار حتى يوافقنا أحد ويطيعنا. لهذا السبب هذا ما يحدث من حولنا. إذا كان هناك شيء مربح أو يمكن مشاركة فرصة جيدة للجمهور، وعادة ما يتم إبلاغه مسبقا إلى أقرب الأقارب أو العائلة، الباقي ثم شخص آخر سوف يحصل عليها. لماذا حدث هذا؟ نعم، لأن الناس يدركون قوة الأسرة والقرابة أو العلاقات الأخرى، يسهل عليهم حمل الآخرين على الانصياع والموافقة والامتثال لرغباتهم حسب ما يريدون. لذلك إذا تمكن من توعية الناس فلدينا نوع من القرابة. إذا كان هذا الشخص من بين عدة أشخاص فإنه يعطي الأولوية لاتخاذ القرارات على صلة القرابة الأقرب إليه. علاوة على ذلك، المساواة العرقية للأمة أو المنطقة كما نعلم تشابه أصل الميلاد أو أصل مكان الإقامة، لها قوتها الخاصة في عملية جعل الآخرين يوافقوننا ويطيعوننا. لماذا قد يكون هذا هو السبب الأساسي؟ هذا هو الإنسان نفسيا. إذا كان هناك شيء مشترك أو مشترك مع نفسه أو نفسها، سوف يميل إلى أن يكون أكثر استعدادا ويتفق مع ما يشترك فيه، بما في ذلك إذا نجحنا ويمكننا جعلهم يفكرون أنت وهو من نفس المكان، مع ذلك سيكون أكثر انفتاحا على قبول ما تقصده وما تريده. فيما يلي معادلة نفس المصير والاتفاق. عندما يقول المسوق صالة عرض السيارات لمشتري محتمل أنا وأبي متشابهان ولدينا أكثر من طفل، وأنا شخصيا أشعر براحة شديدة مع طراز السيارة هذا، إلى جانب كونها فسيحة ومريحة، يمكن أن يكون المظهر رائعا. بالطبع المشترين المحتملين يتفقون مع التسويق لأنه يشعر أن لديه شيء مشترك مع الشخص الذي يعرض المنتج. هذا أفضل منه عرض النموذج بطريقة أخرى، لأنه في بداية الاتصال كان قد شكل بالفعل تشابها بينه وبين المشترين المحتملين. كما ذكر سابقا، من الناحية الفسيولوجية سيكون عقله أكثر انفتاحا ويطيع الآخرين الذين لديهم شيء مشترك معه. هناك العديد من الأساليب والطرق لجعل الآخرين يتواصلون معك ويشتركون معك حتى يسهل الحصول عليها وطاعتك. إلى جانب الأمثلة الثلاثة التي قدمتها أعلاه، يمكنك التطوير وفقا لاحتياجاتك الفردية. إذا كنت تريد أمثلة أخرى حسب الموقف أو لديك شيء تضيفه، الرجاء الكتابة
الكتابة في التعليقات أدناه، كلما كانت المناقشة هنا أكثر إثارة للاهتمام، وإذا لم تكن قد شاهدتها بالتسلسل، فإننا نوصي بتكرارها من البداية، بحيث لا يتم التغاضي عن أي شيء، ولا يرتبط بالمواد التي سيتم مناقشتها في المستقبل. حسنا، بعد ذلك نصل إلى التقنية 5: تقنيات سرية لجعل الآخرين يطيعونك. هل سبق لك أن كنت في مثل هذا الموقف؟ كن في موقف مثل بيضة بقر أو إعادة ضرب إلى الأمام، مشكلة مع الناس غير الصالحين، يتجادل مع شخص وحشي، التعامل مع الاشتراكات الذين يطلبون تغيير البضائع. في الواقع كان الضرر سببه خطأه. ماذا سيحدث إذا لم نتعامل تماما مع أشياء مثل هذه؟ إذا كنا تجارا فسوف نفقد العملاء. إذا واجهنا أشخاصا آخرين غير منطقيين أو ليسوا جيدين بما يكفي، فسوف نزيد المشكلة فقط، وهو أمر لا يفيد. أو شيء آخر، علينا أن نكون أذكياء حقا في مواجهة شيء ما. هذا هو السبب. هذه التقنية جدا ويجب أن تفهم، لأنه في هذه الحالة عادة ما يهدف فقط إلى حل المشكلة، ونحن في الواقع لا نكسب أي شيء. ومع ذلك إذا لم ننتهي بسرعة فسيؤذينا ذلك. السبب يستغرق وقتا ومجهودا وغير ذلك، التي يجب أن تتداخل مع الأنشطة التي يجب أن نقوم بها. حتى هنا نحن في الواقع من يتعرض للضغط، ونواجه موقفا حيث كل ما نفعله سنخسر ونخسر، لكن هنا نحاول كمقنع أن نقلل من الهزيمة أو الخسارة. عظيم إذا كنت تستطيع القضاء على هذه الخسائر. وبارد مرة أخرى، إذا كنت كذلك يمكن أن تكون مفيدة للطرفين. فكيف تتصرف بشكل أفضل بصفتك الفاتح الرئيسي بدلا من الغضب والسلبيات الأخرى؟ في البداية حاول مواجهتها بهدوء أولا، لأنه عندما يكون عاطفيا في هذه الحالة عادة لا يستطيع الدماغ العمل بشكل صحيح. ثم بعد ذلك ابدأ في فهم الموقف وما إلى ذلك، ما يمكنك التفكير فيه والقيام به. ما هي نقاط ضعفك وما هي نقاط قوتك؟ وكذلك على الجانب الآخر أو عملاؤنا، ما هي نقاط قوتهم وضعفهم؟ ما الذي يجعلهم يتفقون معك؟ وأخيرا نتفق ويقبلون أفضل الحلول. على سبيل المثال، نعمل هنا كبائع عبر الإنترنت لمنتج مستحضرات التجميل وفقا لام SOP. يتم تعبئة جميع البضائع وشحنها بهذه الطريقة حتى نكون على يقين من أن البضائع التي سنرسلها قد مرت بعملية تغليف وفحص صارمة، ونحن على يقين سوف تصل إلى المستهلكين بشكل جيد. على الرغم من أنه في الطريق يجب أن يمر التسليم عبر العبور، وعملية التحميل والتفريغ صعبة للغاية وغيرها، ستبقى البضائع في حالة جيدة في أيدي مستهلكين. ثم هناك عميل كان يتسوق كثيرا. يمكن القول أن هذه الأمة تطلب بشكل روتيني نوعا واحدا من مستحضرات التجميل، ثم بعد التأكد من إثبات التحويل والعنوان يتم تعبئة البضائع وإرسالها إلى البعثة. بعد بضعة أيام تصل البضائع، تؤكد CS مرة أخرى ويؤكد المشتري أن البضاعة قد وصلت. بعد ذلك بأيام قليلة اتصلت هذه الأم CS مرة أخرى واشتكت من أن البضائع التي تم استلامها تالفة وما إلى ذلك. ثم ابدأ في الحث والغضب والتحدث عن الإحباط وما إلى ذلك. كيف تم إرسال العناصر غير المرغوب فيها؟ لقد أزعجتني واحتجت إلى ذلك وبلا بلا بلا بلا. في هذه الحالة كبائع انحرفت، لأن كل ما يتم فعله سوف يسبب خسائر. تريد الإصرار على أن البضائع قد تم استلامها بشكل جيد وقد لا تتضرر، ثم تجاهل شكاواه، يعني أننا نفقد العملاء. تريد استبداله، إعادة الإرسال، يعني التعرض للخسارة. لأنه يجب عليك إرسال نفس العنصر. هنا بصفتك تاجرا عبر الإنترنت، بدلا من مواجهته بالغبطة والغضب، من الأفضل اختيار التحدث بشكل جيد من خلال إعطاء الخيارات. هنا نعلم هذه الأم هي مستخدم مخلص لمنتجاتنا، ثم هو رجل مشغول. طرحنا خيارين: أولا، لأنه شخص مشغول وربما لن يكون لديه الوقت ويرغب في إعادة الأمور إلينا. بصفتنا بائعا نعدك بإعادة
إعادة المبلغ بالكامل بعد أن أعادت الأم البضائع إلينا. حتى هنا غير أنه كان يزعج نفسه لإعادة حزمه ومرافقته إلى البعثة، كما يتعين عليه أن ينفق بعض المال على الطوابع البريدية. ثانيا، نعرض عليه الاستمرار في استخدام المنتج الذي وصل، لأننا نعرف أكثر عن العبوة التالفة، لذلك لا يزال من الممكن استخدام المحتويات. ولأوامر أخرى كاعتذار وحسن نية سنقدم خصومات ومكافآت. هنا الأم الغاضبة في البداية في مواجهة حالة من الإلحاح تريد أن تختار الأول وفقا لرغباتها. المال الكامل معكوس، إنه ليس جيدا حتى يضره ويجعله يضيق. في هذه الحالة هو سعيد، اتبع رغباتنا البائعة عند اختيار الخيار الثاني، أي في المستقبل عند الشراء مرة أخرى ستحصل على خصومات ومكافآت خاصة. هنا الطرف الذي يلعب دور البائع نجح في أن يصبح مقنعا حقيقيا. بدلا من ذلك عكس الموقف. منذ البداية كانت لديه فرصة للخسارة، حتى مع ذلك كان محظوظا في الحصول على طلبات إعادة، وأضاف المزيد من الأرباح من الطلبات المستقبلية. ما رأيك؟ نحتاج فقط إلى فهم ما نتعامل معه وما هي المعلومات التي لدينا وكيفية التعامل معها بشكل مناسب. حق مثير للاهتمام للتطوير والتطبيق. في حالتك الخاصة فقط اضبط. أهم شيء هنا كمنتصر هو أن تحصل على حل جيد يعود بالنفع على الطرفين. علاوة على ذلك فإن التقنية السرية التي يطيعها الآخرون هي رقم 6. كيف تجعل الآخرين يفكرون؟ وأخيرا تقبل كل ما تقوله. إذا كانوا يعتقدون أنك الخبير لهذه التقنية تحتاج إلى الكثير من الجهد. يسمع ويطيع ويؤمن. يجب أن تكون خبيرا ولديك قدرات أكثر من أي شخص آخر، خاصة الشخص الذي تتحدث معه. والآخرين كيف وماذا يفعل الناس ليتم تصنيفهم على أنهم خبراء أو خبراء؟ هناك طرق مختلفة للحصول على لقب الخبير والخبير من أجل زيادة ثقة الآخرين وطاعتهم لك وللآخرين. على سبيل المثال، بالنسبة لهؤلاء الأشخاص يدرسون ويكافحون لإكمال التعليم العالي S1 S2 S3 حتى للأستاذ وآخرين. هناك أيضا أولئك الذين شاركوا في العديد من التدريبات والدورات التدريبية وحتى لديهم عدد لا يحصى من الشهادات ليثبت أنه خبير في هذا المجال. أو صقل المواهب والهوايات من خلال عملية المحاولة مرارا وتكرارا للعثور على شيء نادرا ما يفعله الآخرون وتحقيقه لم يتم إنجازها قط. أو هناك أيضا شخص ليس لديه القدرة أو عدم القدرة يتم ترقيته ويكذب حول القدرة والخبرة. في الواقع ليس لديه هذه القدرة، لكنه كذب باستمرار حتى المؤمن أخيرا، فهو خبير في هذا المجال. لهذا في عصر العالم النامي للإنترنت ووفرة وسائل التواصل الاجتماعي يمكن القول إنه من السهل جدا القيام به ويتم تطبيقه على نطاق واسع في العالم الحقيقي، على الرغم من أنهم يدركون بالفعل أنهم يخدعون أنفسهم. ثم هناك أيضا للتعبير عن الخبرة والخبير في مجال أحيانا لكي يظهر الناس بشكل مختلف يصنع الناس شيئا مختلفا عن الناس بشكل عام تهدف أولا حتى لا يفهم الآخرون، مع ذلك حتى يفهمها الزملاء الخبراء فقط في هذا المجال. ثانيا لجعلها تبدو خاصة وليست عادية يمكننا أن نرى الخبراء يحدثون فرقا في ذلك، مثل الاختلافات في الكتابة بحيث لا يمكن قراءتها وفهمها من قبل الشخص العادي، أو إنشاء لغات ومصطلحات خاصة. هناك أيضا أزياء مختلفة، أو يقوم البعض بحركة غريبة ومثيرة للاهتمام حتى يكونوا معروفين وخبراء في هذا المجال. يمكننا أن نرى هذا في مقهى أو غيره، يقومون بحركات خاصة لتحضير وخلط مشروب، أو الطهاة يرتدون ملابس خاصة لقول إنهم خبراء في هذا المجال. ثم ما هي أهمية جعل الناس يعتقدون أننا خبراء وخبراء في مجال ما؟ وماذا تفعل بهذه التقنية؟ في اجتماع كان هناك نقاش محتدم حول ما يجب فعله لإحياء شركة كانت في حالة تدهور. من الاجتماع السابق تم مناقشة اختيار 3 مرشحين. من بين المرشحين ال3 سيتم اختيار شخص واحد ليكون القائد الجديد. سيتم ترقية الشخص المختار وراتبه. في مثل هذه الأوقات من تعتقد أنه سيتم انتخابه؟ بالطبع
الشخص الأكثر كفاءة ويعتبر الأكثر خبرة لتنفيذ المهمة. افترض الآن أنك أو عائلتك مريضة، هل يمكن أن تأخذها إلى ورشة الإصلاح أو إلى السوق؟ بالطبع لا. ثم عندما تكون في المستشفى، من بين العديد من الأطباء المذكورين هناك ممارسون عامون ومتخصصون. أي واحد ستختار؟ كان عليك اختيار اختصاصي صحيح. لماذا؟ لأنك ستكون أكثر ثقة، فالمستشفى مكان لمعالجة المرض، والأطباء المتخصصين الذين يعرفون ويفهمون بشكل أفضل لعلاج المرضى من ممارس عام. أو كنت في مجموعة أو مجتمع أو غيره، في وقت من الأوقات كان هناك سباق، في السباق الذي يذكره أيا كان من يصبح بطلا فسيحصل على جائزة كبيرة بما يكفي، وسيتم قبوله كموظف دائم في شركة كبيرة. يمكن القول إن الراتب كبير جدا. الطريقة الوحيدة التي يمكنك من خلالها دعوتك والمشاركة في هذا السباق هي إذا تمكنت من إثبات أنك خبير في أحد المجالات التي سيتم التنازع عليها. أليس كذلك؟ العديد من الأمثلة الأخرى التي يمكنك رؤيتها من حولك. الناس على استعداد للعمل الجاد والسعي ليصبحوا خبراء في مجال ما. الطبيعة البشرية بالفعل يجب أن تكون أكثر من غيرها. سوف ينزعجون إذا شعروا أنهم متخلفون عن الركب. هذا مهم جدا. عندما تصبح قائدا يجب عليك على الأقل فهم جميع الوظائف بغض النظر عن النوع الذي تقود فيه، وللحفاظ على قيادتك يجب أن تستمر في التعلم بحيث لا يزال الموظفون يعتقدون أنك أكثر خبرة منه، وبالتالي تحافظ على وجودك كقائد. إذا ما تقوله والأمر يظل محل ثقة الموظفين وطاعتهم. ماذا يحدث إذا لم يكن لدينا خبير أو عامل خبير في مجال ما؟ كان من الواضح أننا سنكون المعتاد. إذا كنت موظفا سوف تصبح موظفا منتظما، إذا كانت المدرسة فسنكون طلابا عاديين، أو إذا كنا رجال أعمال إذا فشلنا في مقارنة أعمالنا فنحن خبراء في مجالاتهم. بالطبع سيكون هناك عدد أقل من العملاء، لأن الناس يعتقدون أن أعمالنا تفتقر إلى القدرات ولن يثقوا بهم لاستخدام خدماتنا ومنتجاتنا. أو إذا تحدثنا شيء يعتقد الناس أننا لسنا خبراء في هذا المجال، قد يتم الاستهزاء بنا فقط إذا شاركنا في مناقشتها، وبغض النظر عما نعتقد ومهما قلنا فسيتم دحضه ورفضه فقط، على الرغم من أننا نعتزم بصدق المساعدة وما نقوله صحيح. حزين أليس كذلك؟ حسنا، استمر في الدراسة. إتقان شيء ما حتى لا يتحكم فيه شيء ما. أنت من يقرر، لذلك أنت تتحكم. أو من يسيطر؟ التالى تقنية سرية لجعل الآخرين يطيعونك. رقم 7. لا يبدو الأمر وكأنه يعود إلى الأسلوب السري السابع. كيف تجعل الناس يؤمنون بك ويطيعوك بتقنية بحيث يمكن الوثوق بها والاعتماد عليها؟ هذه هي التقنية الأخيرة في هذا الجزء. واحد من العديد من المواد الرائعة الأخرى التي سنشاركها معا من كيفية إقناع الآخرين والمزيد. إلى هذا الحد ما رأيك عند مقارنتها بالتقنيات 1 إلى 6 والتي تعتقد أنها أقوى وأكثر استثنائية حقا؟ هي تقنية مكافأة. إذا كان وفقا لما تعلمته وأطبق نفسي قد تعمل هذه التقنية بشكل جيد في البداية، ولكن بمرور الوقت سيغمر الشخص المقنع الوقت، لأننا في كل مرة نحتاج إلى زيادة ما نقدمه والاستمرار في زيادته. خلاف ذلك سيكون التأثير ضعيفا وليس الحد الأقصى. يمكنك إثبات ذلك عندما تعتاد على تقديم المكافآت عند مطالبة الأطفال بالتعلم أو القيام بشيء ما في المستقبل. إذا أعطيت وعدت بنفس المبلغ كما كان من قبل مرارا وتكرارا، بمرور الوقت لن يفعل ما تخبره به ما لم تقم بزيادة الرقم، وفي النهاية سيكون هذا مشكلة بالنسبة لك. طفلك لن يكون صادقا لأن كل شيء يقاس من حيث المادة فقط. بالنسبة لي شخصيا هذا شيء سيء للغاية، وبالمثل مع التهديدات. يمكنك أن ترى تأثير العقوبة في مكان ما. ما رأيك؟ حدث كثيرا ما إذا كان الناس يطيعون أو يخالفون القانون والقواعد. حتى في بعض الحالات إذا كان الشخص أو المجموعة مكتئبة للغاية، هناك العديد من الاحتمالات التي ستحدث. في بعض الأحيان يتعلمون التكيف والبدء في فهم معنى، أو في بعض الأحيان مثل الكثير
يولد التمرد والعديد من الأشياء السيئة الأخرى. ماذا عن تقنية كونك خبير؟ هذا أيضا له عيوبه، ولكن لاستكمال تقنيات بعضنا البعض لسبب وجيه، هذا جيد جدا. ثم ما هو أفضل أسلوب؟ ما هي أعظم تقنية حتى يؤمن الناس ويطيعوك؟ ما هي التقنيات التي يمكن استخدامها والتي لن تأتي بنتائج عكسية على أنفسنا وعواقب أخرى؟ هذا الأسلوب السابع هو الجواب. هذه التقنية هي أفضل تقنية وبدون عواقب سلبية سواء بالنسبة لنا أو للآخرين. هذا العامل الذي يثبت هويتك وكيف تثبت كشخص يمكن الوثوق به والاعتماد عليه. هذا ما سيكون له تأثير هائل عندما تصبح شخصا موثوقا به ويمكن الوثوق بها. تستمر في النمو والنمو وتكبر. هذا ما سيجعلك شخصا يطيعه الآخرون ويستمع إليه. لاحقا في جزء آخر سأشرح السبب والسر الكامل وراء هذا الشيء المثير للاهتمام حول هذا الأمر، ولكن قبل أن نناقش كيفية استخدام تلك الثقة والاعتمادية كقوة لك لتصبح الفاتح، أولا سنقوم بتقشير وتفكيك كيف تجعل الآخرين يثقون بك، وفي الفيديو التالي سأريك سرا كيف تجعل الآخرين يؤمنون بك وكيف يمكنك أن تكون فاتحا حقيقيا وأن تسمع وتطيع كل ما تقول. حسنا، لا تشعر بالحجم الأول حول كيفية جعل الآخرين يطيعونك قد انتهى. هذه هي المرحلة الأولى وهي جزء من سلسلة أسرار الفاتح الحقيقي. الهدف الرئيسي هو أن نفهم كيف نحصل على ما نريده من الآخرين بسهولة. في القسم التالي سنناقش ما ذكرته أعلاه. إذا كانت هناك آراء أو غيرها يرجى كتابة تعليق أدناه. للبقاء على اطلاع على التحديثات يرجى الضغط على الجرس والاشتراك والإعجاب والتعليق ومشاركة هذا الفيديو على وسائل التواصل الاجتماعي الخاصة بك. لذلك أصبحت شخصا جيدا آخر ينشر ويدعم القنوات المفيدة. ندعو الله أن تكون هذه صدقتك، ونصلي أيضا لمن يشتركون منكم ويبدون إعجابهم ويعلقون عليه ويشاركونه، ويسهل عليك القيام بذلك ويكونوا ناجحين بكل الطرق. خير للآخرة. حسنا، شكرا لك. نراكم في فيديو المتابعة الذي هو أكثر إثارة للاهتمام وغير عادي. Bagaimana sih caranya?